الفيكول من الداخل ولا من برا. راه في الاخر ديال هذا لو لايف غادي نوري لا فواتور اون ديتاي افيك لي زوبسيون، غير خليوكم معنا حتى الاخر ديال اللايف. دونك نبداو لي كيسيون. الوغ سي ياسين كيقول لنا مساء الخير. حنيفه لاله حنيفه كتقول لنا واش كاين كريدي. الوغ ممكن تشرحي لنا كيفاش؟ بيان سور غنشرح لك كيفاش لاله حنيفه. الوغ لو كريدي ديسپونيبل، خاصك غير تقولي لنا باغ اكزومبل اش من موديل بغيتي، اش من فينيسيون بغيتي، تكوني ديجا عرفتي اشنو بغيتي، وحنا غادي لو كونساي كوميرسيال غادي يعيط لك خلي لنا لي كوردوني ديالك، دونك الاسم والنيميرو التليفون والمدينه اللي انت منها، غادي نعيطوا لك وتقولي لنا اش من كريدي بغيتي، واش بغيتي avec zéro apport, بغيتي avec 50% d'apport, شحال لا دوري اللي بغيتي. دونك سولون لي كونديسيون اللي انت غادي تبغي حنا غادي نعطيوك اون سيمولاسيون اللي غادي تناسبك. دونك هذا بالنسبه لو كليون، بالنسبه لا كيسيون ديال لو كريدي. الوغ سي نبيل محمد عبد الله كيقول لنا بونسوار سي نبيل، واش كاينه اون بروموسيون؟ بيان سور كو كاينه اون بروموسيون. دو فاسون شي سكودا ديما كاينين لي بروموسيون، ديما كاينين الهميزات، دونك غير ريستي كونيكتي، ديما كاين الجديد. سور خصكم تعرفوا بان سور لا فينيس سور لو موديل باردون كوجا كاينه اون ريميز اللي كتمشي دو 15000 درهم جوسكا 20000 درهم، من مليون ونص حتى 2 المليون في لو موديل كودياك. دونك une promotion très intéressante sur un modèle très bien équipé, sur un modèle irréprochable. Alors نشوفوا سؤال اخر. سي مصطفى هادي كيقول لنا شحال من بلاصه فيها. خصكم تعرفوا بان الكودياك في كاع لي فينيسيون سوا الاولى اللي هي لاكتيف، امبيسيون، ستيل، اديسيون سبيسيال، بانه كنبروبوزيو فيهم 5 د البلايص ولا 7 د البلايص. الوغ لي 7 بلاص اون اوبسيون، نتوما اللي كتختاروا واش بغيتو 5 بلاص ولا 7 بلاص. في كاع لي فينيسيون عندنا لا ديسپونيبيليتي. اي دايوغ هضرنا على لا ديسپونيبيليتي، بغيت نقول لكم بان هذا لو موديل اللي ديسپونيبل اون ستوك في كاع لي فينيسيون، في كاع لي كولور اللي بغيتو. غير نيزيتي با تخليو لينا لي كوردوني ديالكم ونجاوبكم، نعطيكم لو ديتاي ديال شاك فينيسيون اي شاك موديل. الوغ نشوفوا هنايا بري دو كودياك اوتوماتيك. الوغ قبل ما نبداو على لي بري نبغي نفكركم بان لو كودياك ديجا سي ان 4x4 دونك 4 roues motrices. لا موتوريزاسيون ديالو سي ان 2 لتر 150 شوفو، دونك جوج 2 لتر 150 الخيل. دونك هو سي ان 4x4 فيه غير لا بواط اوتوماتيك، دونك دي اس جي. كيف ما كنعرفوا لا دي اس جي سي لون دي ميور بواط اوتوماتيك اللي كاينه في لو مارشي. دونك اللي كتعطينا واحد ليزونس في لا كوندويت، لو كونفور، بالنسبه حتى لا كونسوماسيون فريمون اي تري كوريكت. اي بالنسبه للسيد اللي سولني، دونك لو كودياك فيه غير لا بواط اوتوماتيك، دونك من لونطري دكام حتى لا توت اوبسيون. اي سي اون 4x4 من لونطري دكام حتى العامره. دونك في كاع لي فينيسيون سي ان 4x4 2 لتر 150 شوفو بواط اوتوماتيك. الوغ نشوفوا سؤال اخر. سي عبد الرحيم شوف كيقول لنا واش كاينه لي غوميز. وي كاينين دي غوميز كيف ما سبق قلت. لا غوميز كاينه من 15000 درهم حتى 20000 درهم، دونك مليون ونص حتى 2 المليون ديال لا غوميز. بيان سور غادي نعطيكم لي بري دو شاك فينيسيون، نجاوبوا بعدا على لي زوت كيسيون. الوغ سي بشير حميدي كيقول لنا واش الشخص اللي عنده سجل تجاري شحال يدفع. الوغ هذا كيبقى الاختيار ديالك السي حميد. انت كتقول لنا اش من فينيسيون بغيتي، خلي لنا لي كوردوني ديالك، حنا غادي نعيطوا لك غتقول لنا اش من فينيسيون بغيتي الاولى، بغيتي الوسطانيه، بغيتي العامره، 5 د البلايص ولا 7 د البلايص، وانت غادي تقول لنا واش بغيتي تدفع 20%، 50%، 6 سنين، 4 سنين، لا دوري اللي بغيتي، وحنا غادي نعطيوك اون سيمولاسيون اللي غادي تناسبك على حساب انت شنو غتكون فيه مرتاح. الوغ هنا عندي واحد، هذا سي ان كليون ديالنا اللي كيسولني يمكن على الغيسيبيسي. الوغ الا سولتي على الغيسيبيسي نقول لك السي شكون شو سميتو. الوغ ترافولتا عيط لو كوميرسيال ديالك، راه يلي سيغمون ديسپونيبل باغ تيليفون، هو غادي يقول لك على قبل لو ريسيبيسي ديالك. راه حنا راه اوني اوفير من نهار الاثنين، حلينا نهار الاثنين، دونك عيط غير الكوميرسيال وغادي يعطيك لي زانفورماسيون اكزاكت على لو طون ريسيبيسي. الوغ
مدام وفاء كتقول لي ميد ان. الوغ كيف ما قلت لكم سكودا elle fait partie du groupe Volkswagen, c'est-à-dire الا قلنا groupe Volkswagen moteur allemand, châssis allemand, كلشي allemand. une motorisation اللي allemande 100% allemande. الا حلينا لو كابو غادي يبان لينا بان on parle d'une motorisation du groupe Volkswagen. بغيت نعرف شحال ديال لافونس. الوغ سي يونس غنعاود نقول لك لافونس انت اللي غادي تختار لافونس شحال غادي تبغي، غير خلي لينا لي كوردوني ديالك وحنا غادي نجاوبوك على لا سيمولاسيون اللي غادي تبغي. تختار لا فينيسيون اللي بغيتي، واش الاولى الوسطانيه لا توت اوبسيون 5 بلاص ولا 7 بلاص، باسكو بيان سور كاينه اون ديفيرونس دو بري ما بين 5 د البلايص و 7 د البلايص. وديك الساعات غنعطيوك اون سيمولاسيون التسبيق اللي غيريحك، لا دوري اللي غادي تبغي و اون تريت اللي غتناسبك. الوغ هنا عندي السي مراد كيسولني على لو كاروك. الوغ سي مراد الا بغيتي لو كاروك كاينين دو لايف على قبل لو كاروك غتلقاهم انريجستري في لاباج فيسبوك ديالنا. كاين وحده كنهضروا فيها على لي توت اوبسيون وحده كنهضروا فيهم على لو تيكي دونطري اللي هي لامبيسيون. جوجهم انريجستري سور لاباج فيسبوك ديالنا، غتلقى لو ديتاي ديال لو بري لو كريدي كلشي كنهضروا عليه على لو لايف بريسيدون. الوغ هنا عندي لا غارونتي. بالنسبه لا غارونتي خصكم تعرفوا بان لو كودياك فيه 3 سنين ولا 100,000 كيلومتر 100,000 كيلومتر. هادي ماشي غير بالنسبه للكودياك، بالنسبه لكاع لي موديل ديالنا كو سوا فابيا اوكتافيا كارو كودياك فيهم 3 سنين ولا 100,000 كيلومتر 3 ans و 100,000 كيلومتر بالنسبه لا غارونتي. شكرا سي بشير، خلى لينا لي كوردوني ديالي، حنا غادي نتصلوا بك ونعطيوك كاع لي زانفورماسيون اللي غادي تبغي. شنو عندي هنايا عاوتاني؟ قال لي هنا لو سون اي تري فيبل. انا جو في اسيي دو نطلع الصوت ديالي باش تسمعوني مزيان. الوغ نهضر لكم على لي فينيسيون ديال لو كودياك. الوغ كيف ما قلت لكم لو كودياك فيه 4 فينيسيون اي عندنا اون سيري ليميتي اللي زايده. دونك 4 فينيسيون اللي هما لاكتيف، لامبيسيون، ستيل، اديسيون سبيسيال اي لا سيري ليميتي اللي هي الكا اللي كنا ديجا درنا عليها ان لايف سبيسيال الكا وغادي تلقاوه سور لا باج فيسبوك. الوغ بالنسبه لهاد لي توت لي فينيسيون فيهم سي دي 2 لتر 150 شوفو 4 4. بالنسبه لي شوفو فيسكو 8 د الخيل. بالنسبه لي زوبسيون خصكم تعرفوا بان كيف ما وعدناكم ديما في لا مارك سكودا بان من لو تيكي دونطري كتكون جينيروز اون اوبسيون، c'est-à-dire quand je dis généreuse عندكم لي جونط en aluminium، عندكم لو بلوتوث، عندكم ليكران تاكتيل، عندكم لو رادار دو ريكول، عندكم لا كليم، لي فيتر ب4 بيهم الكتريك. فريمون سي دي اوبسيون اللي غادي تلقاوهم من لو تيكي دونطري. اي بيان سور على حساب لي اوبسيون حنا كنزيدو باغ اكزومبل عندكم لو ديباغاج سان كلير، غتلقاو لو دوبل توا بانوراميك، غتلقاو دي جونط en aluminium 19 بوز. كاينين بزاف ديال لي اوبسيون سولون لي فينيسيون. الوغ نشوفوا مازال سي احمد كيقول لنا بغيتي سكودا كادو. مرحبا بك سي احمد، على الراس والعين، تستاهل كل خير. الوغ شنو عندي هنايا عاوتاني؟ الوغ انا غادي نوريكم لا فاتور، غير خليوكم معايا نجاوب على الاسئله اللي كيطرحوا علينا هنايا، نجاوب عليهم وغادي نوريها لكم. هيا الي جوست ديغيغ مو، غادي نوريكم اوبسيون باغ اوبسيون، غنوريكم ليسباس اللي كنهضر عليه، غادي نوريكم فاش كنقول لكم ان كونفور، غادي نوريكم الجلسه كيفاش كنحسوا بها، لا بيراسيز اللي كاينه اي ليسباس اللي كاين في لابيتاكل اي لو كوفر. الوغ مدام سوريا كتسول على لا فابيا. مرحبا لاله سوريا. بالنسبه لا فابيا كاين ان لايف سبيسيال فابيا اللي توجور انريجستري في لاباج فيسبوك اللي كنهضروا حتى هو على كاع لي فينيسيون لي بري اي تو سكي كونسير لا فابيا. غنخليك من بعد هذا اللايف بيان سور تفرج فيه، وبيان سور الا كانوا عندك دي كيسيون سوبليمونتير اللي بوتيتر ما جاوبناش عليهم في لو لايف، خلي لينا لي كوردوني ديالك وحنا غادي نتصلوا بك ونجاوبوك على كاع لي كيسيون اللي عندك. الوغ انا كيقول لي واش 4 4 ولا 4 2. الوغ لو كودياك سي ان 4 4، سي ان 4 4 4 رو موتريس، كاع لي فينيسيون من لاكتيف اللي هي لونطري دو كام. الوغ عندي السي مهدي براده كيسولني على لا كونسوماسيون ريال موين. الوغ لا كونسوماسيون موين ديال لو كودياك entre la ville et hors la ville on parle de 6 litres au 100. donc 6 litres في 100 km. donc 6 litres au 100 km هذه la consommation mixte entre ville et hors ville pour le Kodiaq. Alors madame Hanifa كتقول لنا بالتوفيق. merci beaucoup madame Hanifa, c'est gentil de votre part.
Alors, si Walid qui dit la caméra de recul in inversion. Alors, la caméra de recul, si Walid غادي تلقاها في l'édition spéciale. Alors, l'édition spéciale كاينه فيها la caméra de recul. Alors, monsieur Hassan خلى لينا les coordonnées. احنا غادي نتصلوا بك سي حسن. Alors, سي امير كيقول لي شحال دايره فابيا ايسونس. Alors, الفابيا ايسونس فيها درنا فيها ان لايف سبيسيال فابيا. في لو لايف في لاباج فيسبوك غتلقى لو لايف ديال لا فابيا فيه كاع كاع داكشي اللي كيخص لا فابيا. اي بيان سور سي vous avez des questions غير خلينا لي كوردوني ديالك غنتصلوا بك ونجاوبوا على لي كيسيون ديالك. Madame Wafa كتقول لي شنو الفرق ما بين الكودياك والكاروك. Alors déjà في l'espace le Kodiak il est plus grand que le Karoq et le Kodiak c'est un 4x4, le Karoq c'est un 4x2. Et bien sûr, si vous êtes intéressé par le Karoq, il y a des lives spécial Karoq, de plus le Karoq. C'est Younes qui se voulait à l'Octavia Ambition. Alors, l'Octavia Ambition, il a fait une promotion très intéressante. Donc, le live de l'Octavia, tu as fait le détail. Ou les coordonnées de l'Octavia pour aller jouer les questions. Alors, nombre de chevaux. Alors, qu'est-ce que je vous dis? Le Kodiak, c'est un 2 litres, 150 chevaux, c'est-à-dire Dareba, 1500 dirhams, 1500 dirhams. Alors, je récapitule un petit peu les questions parce que c'est toujours les mêmes questions. On voulait comme un résumé global à la finition, là le modèle pardon. Donc le Kodiak c'est un 2 litres, 150 chevaux, donc 8 chevaux fiscaux, c'est-à-dire 8 de الخيل 1500 درهم ديال الضريبة. C'est un 4x4, donc 4 roues motrices. بالنسبة للespace c'est un gros 4x4, il est robuste. déjà غير في الشوفة فيه كتشوفوا بأنه on parle d'un 4x4 اللي كيف ما كنقولوا حاضر. Donc la garantie c'est 3 ans ou là 100 000 km. بالنسبه للكريدي بيان سور عندنا بليزيور فورمول على حسب كل واحد وشنو غيناسبو. خليو لينا لي كوردوني غادي نعيطوا لشاكان دو فو باش نجاوبوه ونعطيوه لا سيمولاسيون اللي غادي يرتاح فيها. واش بالنسبه للكودياك فيه 4 فينيسيون بلس اون سيري ليميتي دونك اكتيف امبيسيون ستيل اديسيون سبيسيال اي اون سيري ليميتي اللي هي لا الكا. بالنسبه لهاد لي 4 فينيسيون اللي درنا عليهم فيهم 5 د البلايص ولا 7 د البلايص، نتوما اللي كتختاروا لو شوا كيرجع لكم. بيان سور هادشي اللي كنقولوا الي ديسپونيبل اون ستوك في كاع لي فينيسيون 5 د البلايص ولا 7 د البلايص اي كاع لا كولور سويتي. الوغ شنو عاوتاني اللي ما نسيناش بالنسبه لواحد الحاجه اللي مهمه اللي هو الثمن. الوغ خصكم تعرفوا بان لو كودياك كيف ما قلت لكم لو بري il varie de 15 000 jusqu'à 20 000 dirhams, donc مليون ونص حتى 2 مليون. و البري دابيل في عاود 28 مليون و400 اوني اونتر في عاود باردون 30 مليون و400 لو بري كيبقى ب 28 و400. دونك الاولى لو تيكي دونتري il est à 284 000 dirhams, دونك 28 و4000 درهم. دونك بالنسبه لهذه لو تيكي دونتري دونك فيها 20 000 dirhams دو ريميز. بالنسبه لي زوتر فينيسيون باغ اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل اللي غادي نهضروا عليه اليوم اللي هي لا كودياك ستيل او ليو دو 379 000 دونك 37 و900 غادي تبقى ب 36 و400 364 000 درهم. 364 000 درهم هذه بالنسبه لون فينيسيون اللي فريمون عامره بلي زوبسيون وغادي نوريها لكم تو دو سويت. الوغ عندي واحد السؤال هنا ديال السي كريم كيقول لي واش كتعاملوا مع الابناك الاسلاميه؟ وي بيان سور كنتعاملوا مع جميع الابناك الاسلاميه. انت تختار اش من بنكه بغيتي تتعامل معها، حنا تحت راه الاشاره ما عندنا حتى شي مشكل. الوغ جو كرو كو جي في لو تور. الوغ بالنسبه للناس اللي ما جاوبش على السؤال ديالهم يسمحوا لي يخليو لينا غير لي كوردوني ديالهم واحنا غادي عندنا اون ايكيب كوميرسيال اللي موجوده ديسپونيبل بيان فورمي باش يجاوبوكم على كاع لي كيسيون ديالكم. اي بيان سور حنا عارفين معاه لي كونديسيون اكطويل ابار لي ميزور دو سيكوريتي اللي عندنا في لو شوروم بحال اللي قلت لكم لي جيل اللي كاينين بارتو في لو شوروم، لا ديستانسياسيون اللي كاينه، لا تمبيراتور اللي كتخاد في الباب ديال الشوروم قبل ما يدخل اي واحد. ساشي كو لي زانفورماسيون نقدروا نبارطاجيوهم معكم باغ واتساب، اي حاجه بغيتوها باغ ايميل بغيتو
تعملوا مثلا زوم avec le commercial, il y a pas de souci, on est disponible pour ça. ودابا جو كخوا بلا ما نطول عليكم بزاف نوريكم لا فينيسيون اللي هي لو كودياك ستيل. تفضلوا معايا. كيف ما كتشوفوا دونك ها هي لا كودياك ستيل. دونك لي زوبتيك عندنا دي فار فول ليد avec des anti-brouillard aussi. دونك لا كالندر كيف ما كتشوفوا عندنا le radar avant et arrière fait de la finition. Donc on a le radar avant et arrière. Alors les jantes, c'est des jantes 19 pouces en aluminium bien sûr. Donc des jantes en aluminium 19 pouces. Les rétroviseurs ils sont rabattables bien sûr et le réglage il se fait électriquement. انا غادي نوريكم هنايا كيفاش كنتحكموا فيه. الوغ هنا عندنا لي 4 فيتر الكتريك افيك هادي لو ريغلاج ديال لي فيتر اريير بالنسبه للناس اللي عندهم لي زونفون باش كيفيغويو ليهم لي فيتر اريير. الوغ هنا عندنا باش كنتحكموا في لي ريترو. دونك سي دي ريترو راباتابل الكتريكمون. لو ريغلاج حتى هو يسو في الكتريكمون اي سي دي ريترو شوفون. Alors, كيف ما كتشوفوا ديجا l'ergonomie ديال لو طابلو دو بور l'espace اللي كاين. alors بالنسبه لهاد لا فينيسيون لا سيلري عندنا دو كوير الكانتارا. دونك كوير الكانتارا. دونك هنا عندنا لو سيège passager conducteur pardon il est réglable automatiquement donc كيف ما كتشوفوا et électriquement pardon وفيه 3 jeux de mémoire. Donc عندك هنايا 3 jeux de mémoire si jamais كانوا plusieurs conducteurs ديال هاد لو véhicule. donc كنوريكم un petit peu les options اللي عندنا لداخل. donc bien sûr sur cette finition عندنا l'allumage automatique des feux مع détecteur de pluie. عندنا le volant sport cuir avec les commandes au volant. On a les palettes de vitesse pour changement de vitesse بالنسبة للناس اللي كيبغيو la conduite un peu sportive. On a le régulateur de vitesse et limiteur de vitesse. On a l'écran tactile. La clim bien sûr on a automatique bison, c'est-à-dire chacun les passagers et le conducteur qui retard la température libre. Alors بالنسبة l'écran tactile كيف ما كتشوفوه couleur grand format. عندنا البلوتوث فيه لا راديو كتختاروا لا شين اللي بغيتو اي كتانغيستروها. مثلا الا كنتو كتسمعوا اون شين بزاف دونك il suffit juste d'appuyer longtemps وغادي تانغيسترا عندكم. دونك هنا عندكم بلوس دو 15 شين اللي تقدروا تانغيستريوها. دونك بلوتوث باش تكونيكتيو بالتليفون. عندكم لابليكاسيون ديال سمارت لينك باش كتكونيكتيو التليفون افيك ان كابل اي بيان سور كيتافيش عليكم داكشي اللي في التليفون sur l'écran tactile. donc ملي كتكونوا صايقين تقدروا تشوفوا غير في l'écran tactile بلا ما تهزوا التليفون ديالكم. بيان سور عندنا لو منو. عندنا هاد لوبسيون ديال كار اللي كتوريكم لا كونسوماسيون ديال لو فييكول ديالكم ابري لو بلان مي دوبي لو ديبار. كتوريكم ليطا ديال لو فييكول الا خاصو شي حاجه هي كتعلمكم. بيان سور هنا عندكم فين ديروا التليفون شارجمون باغ اندكسيون. دونك il suffit juste de تحطوا التليفون sans câble sans rien du tout et التليفون ديالكم كيتشارجا. هنا عندكم لا boîte à vitesse اللي قلت لكم DCG donc c'est un 4x4. bien sûr l'aide au démarrage en côte حتى هو عندكم. ها هي لو بوطون ديالو. لو فران à main il est électrique. عندكم هنايا لا كودوار avec un rangement. bien sûr سكودا راه معروفه بلي رونجمون في كاع لي موديل ماشي غير في لو كوتشاك. دونك سو سون في الداخل في لو كوفر. دونك لي اسباس دو رونجمون يون بلان في نو موديل. دونك هنا تشوفوا هو ليسباس دو رونجمون ديال البوطاغون ديال باردون لا كودوار. بالنسبه للبوطاغون ها هو دونك تبارك الله راه كبير avec la clim il est réfrigéré et éclairé. الا احتاجيتو ديروا اون بوتاي دو ولا شي حاجه في الصفر. اي كاين عاوتاني ان اوتر اسباس دو رونجمون اللي تا هو il est très pratique بالنسبه للناس اللي بغيو يديروا شي حاجه لوغ بابي باغ اكزومبل ولا اي حاجه. دونك فوالا دونك كيف ما كتشوفوا لو ديزاين ديال لو طابلو دو بور. الوغ نعم نقول لكم بانه كاين في هاد لا فينيسيون لو دوبل طوا بانوراميك. donc le double toit panoramique avec le pare-soleil qui est électrique ça va كنتحكموا فيه. donc c'est un pare-soleil électrique et le toit panoramique كنتحكموا فيه من هنا. et c'est un double toit panoramique كيمشي حتى لتما.
Alors انا ناخذ لي كلي باش نوريكم لو دوبل توا بانوراميك فاش كيكون محلول. اون اتوندون نوريكم ليسباس اريير اللي كاين في هذا الفينيسيون. نوريكم حاجه اخرى في الكوفر اللي هي لو كوفر اللي الكتريك. لو كوفر الكتريك وعندكم هذا لو بوطون باش تقدروا تحكموا به حتى من القدام. فوالا ensuite بالنسبه لي باغ توجور فيتر الكتريك باغ سوليل اي ليسباس كيف ما كتشوفوا ليسباس ديما الكونفور فاش كنجلسوا كنحسوا بواحد الكونفور اللي انكرويابل c'est-à-dire ثلاثه الناس غيجلسوا كونفورتابلومون ليسباس entre mes genoux et le siège avant sachant que le siège est راجع quand même donc كاين beaucoup d'espace la coudoir toujours porte gobelet والحاجه اللي مهمه سي كو ان هاد لي سياج ils sont coulissants c'est-à-dire هانت كيف ما كتشوفوا معايا هاد لو سياج راه داخل القدام مثلا الا احتاجينا بلوس ديسباس اللور ولا مثلا فيكو هادي سي اون 7 بلاص غادي نوريكم لي دو سياج اريير مثلا الا هو بغى يركب وبغى بلوس ديسباس الا كان غران دو تاي يتكحل شويه هذاك اللي قدامه دونك اي سون كوليسون اي بيان سور راباتابل اي لا كليم بالنسبه لي باساجي اريير دونك لا كليم اي هنايا ان بور ديال 12 فولت بريز 12 فولت. نشوفوا لو كوفر اللي هو le segment on parle de 650 litres 650 litres donc il est vraiment énorme هذا le coffre donc كيف ما كتشوفوا toujours les options simply clever ديال les crochets les espaces عندنا هنايا لو بار سوليل باغ اكزومبل الا ما كناش غادي نستعملوا هاد لي دو بلاص عندنا encore une fois une prise 12 فولت. هادو هما لي سياج اللي قلت لكم هادو دونك لي 7 بلاص اللي كاينين في الدور ها هما دابا ولات عندنا ان كودياك 7 بلاص اي بنو دو سكور بيان سور دونك سور سيت فينيسيون عندنا لو رادار افون اي اريير اي كوفر بيان سور الكتريك. كيف ما كتشوفوا لي جانت 19 بوس alors غنوريكم لو toit panoramique je te mets derrière moi. Comme le pare-soleil il est électrique maintenant غادي تشوفوا le double toit panoramique اللي كاين اي هنا بالنسبه للو طوا donc voilà donc هذا c'est un vrai double toit panoramique. Donc voilà, j'espère que تكون عجبتكم لا فينيسيون. ان شاء الله نوريكم دوطخ موديل اي دوط فينيسيون بيان سور الناس اللي ما قدرتش نجاوب عليهم يسمحوا لي يخليو لينا غير لي كوردوني وغادي نجاوبوا على لي كيسيون ديالهم. رحنا اوني ديسپونيبل على راس العين. نعاود نفكركم بان لي شوروم ديالنا اي سون اوفير دو لاندي او فوندردي من 8:30 حتى ل 6:30 ونهار السبت دو 9h جوسكا 17h من 9 حتى ل5. اي بيان سور نعاود نقول لكم بان اون ريسبكت لي ميزور دو سيكوريتي لا بريز دو تمبيراتور في الباب لي جيل انتي باكتير انتي سيبتيك بارتو في لو شوروم لي فيزيير اللي كاينين في لي بيرو ديال لي كونسيي كوميرسيو باش كوم سا يكون اوكان كونتاكت انتر لو كليون اي لي كونسيي كوميرسيو اي كاع لي ميزور يسون بري ومرحبا بكم و ا تري بيانتو ان شاء الله.